بكم. خبيزات ديال الدار البنات، كيف كتشوفوا بالدقيق الكامل فيه الشعير والقمح وفرينه. من بعد كنديرهم مكورات هكا وكنخبزهم هنا في الدقيق وكنضربهم هكا فوق الخبازه شوية. من بعد البنات اجيو تشوفوا كنديرهم هكا في المقيله فوق المقله هكا ديال الخبز، كنلوحهم كيديروا واحد نفيفيخات صغيورين وكنقلبهم. دابا غادي نقلب هاد الخبزة باش طيب على هاد الجنب الاخر، يعني كتجي منفوخه. عجنتو غير بالماء دافي والخميره وشوية ملحة فقط. ان شاء الله غادي نروحهم بواحد الزبيده، ها هي راه ذوبتها. هادو هما هي الخبيزات، ها هما من بعد هادو طيبتهم. ها هما البنات الخبيزات البنات صغيورين درتهم بالنية ديالي. دابا غادي نحيد هاد نرجع نحيد هذه لانها طابت، ها هي كلها طابت. غادي نحطها وغادي نرمي هذه معاكم ونوريكم الطريقة ديالها. ها هي البنات رميتها. دابا غادي نتسنى واحد شوية حتى يبداو يخرجوا واحد الفقاعات صغيورين. ها هما بداو كيخرجوا، ها هما فقاعات صغيورين دابا كيبانوا لكم، ها هما بداو. دابا غادي نقلبها على هذا الشكل. صافي غتبدا بشوية بشوية كتنفخ، وغادي نعاود نقلبها الجهة الاخرى. غنتسناها حتى كطيب شوية من التحت وغادي نوريكم. دابا البنات غادي نقلبها. شفتوا البنات بدات كتحمر شوية. دابا غادي نتسنى عليها واحد شوية تبدا كتنفخ بشوية بشوية بحال هذا الشكل. الا جاب الله ما تنفختش معكم عاونوها بزاف هكا ضغطوها غادي تنفخ. بالنسبة للعجينه البنات انا كاع ما كندلكهاش نهائيا، المهم كنجمعها شوية ندلك هذيك الدلكه خفيفة فقط، ماشي شي دلكه كتكون قاصحة. دابا غادي نضغط عليها هكا الجهة الاخرى تصايب معاكم. ها هي تنفخات. دابا غادي نطيبها مزيان من هذا الجنب، عاد غادي نقلبها باش هنايا كيتخصو يتحمر. هي البنات تحمرت من هذا الجنب، غادي نقلبها هكا نحمر هذاك الجنب الاخر مزيان. صافي ان شاء الله نسقيوهم بهاد الزبيده اللي ذوبت ونكملوا هاد الخبيزه اللي بقات. البنات دابا غادي ان شاء الله نديروا خبيزات ديالنا هما هادو. من بعد ما ندير الخبيزه الاولى غادي نخوي فوق منها الزبدة اللي ذوبت، وغادي ندير الخبيزه الثانية. على هذا الشكل. وغادي ندير واحد الخبيزه ثالثة. وغادي نضيف شوية ديال العسل بطبيعة الحال اللي بغاة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله هذا راه دايرة ان شاء الله للعشاء، تقدروا ديروا حتى للفطور وبصحه والراحة.